جايين بال transport، بالسلعه، بالدقيق. مليون، شحال من مليون؟ راه تكون مليون وزيادة ديال الفلوس. 10 ايام هنايا هنا. اليوم النهار الثالث وقع لكم هاد الكارثه. اليوم وليدي 10 ايام، احنا عندنا 10 ايام وحنا باركين الجوع والنوع ومشات لنا السلعه. 40000 وجينا نشربوا هذا تتفاض علينا الواد، ما عرفناش مين هتفاض، ناعسين هتفاض. متابعينا الكرام، بارطاجيو هاد ال live. كارثة واقعه في موسم مولاي عبد المغارب، الناس دايرين هاد الخيمة كيبيعوا فيها الشفنج ومشى لهم الطحين ومشى لهم الدقيق، مشات لهم الحريره. متابعينا الكرام، مشات لكم الحريره؟ مشات لي الحريره، الماء، الدقيق، الزيت، كل شيء مشى. كيف ما كنتم متابعينا الكرام، مشات لها الحريره بجميع المقاييس، مشى لها الدقيق. المانط ما بقى لنا باش نتغطى ولا والو وليدي. يا ربي السلامه. شي كنتي مشى لك تليفون؟ التليفون ب 40000 مشات لي الطحين، مشى لي كل شيء، مشاو بزاطه، مشى فلوس. فاض عليكم البحر ومشى الواد ما عرفنا تاع. بلا ما يبانوش، بلا ما يبانوش، قلت ما باينش. ماشي واد اخويا، هذا واد حار تفرقع، كتاب القضاء تفرقع. اش يعني هاد الناس كانوا دايرين قهوه، فرق عليهم الواد. تفرقع عليهم الواد. خسائر مادية باش شكون غيعوضهم فيها؟ والله اعلم اخويا، شنو ندير لك انا؟ شوف العامل اللي مكلف به. شكرا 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 اخويا. كيف ما كنتم متابعينا الكرام، حاطين كل شيء ولدي مسكين، راه خرجنا للشارع، حطينا غنبيعوا في الشارع، ما فا غنمشيو، لا فا غنمشيو، حبسنا الواد ومطيبه مطيبه قرما صغيرة. منين جايين؟ كتسكنوا حد ولاد عيسى حنا. حد ولاد عيسى. جايين من حد ولاد عيسى. باغي نتفوجوا، حي باغي نتفوجوا. حريره، كنطيب الحريره كل عام من صغري وانا هنا، كل عام من صغري وانا هنا. oui شوف، oui شوف، واخو oui واخو شو الخزين اخو دابا الناس. عودنا الله يرحم لك الوالدين، حنا كنبيعوا ونشريو، مشات لينا حريرتنا، مشات لينا دقيقنا، مشى لينا زيتنا، مانطنا، وليداتنا بغا نرقدوا الليلة. باش كطالبوا؟ كنطالب يعوضوا لينا داك الشيء اللي مشى لينا. باش كطالبوا دابا؟ طالب اخويا، كلشي مشى ليا، ما بقى عندي حتى شي حاجه. تعويض، يعوضوني هادشي اللي ضاع ليا، انا ما عنديش، انت رزق الله. فين بلاصة جايين نتوما؟ زمامرة. بال transport، بالفلوس، السلعة بالفلوس، كلشي مشى، تليفونات، حوايجنا، اللبس، المانط، كلشي مشى لينا، الحصير اللي كنفرشوا الناس، كراسي، كلشي، انت كتشوف كلشي ضاع. نتمناو ان شاء الله من الناس اللي صارين على هادشي يعوضوكم في هاد الخساره. ما داروا معنا والو اخويا، ما جاو عندكم؟ ما جا عندنا حتى شي واحد. عيطنا بالتليفون، مشينا عند، قال لك سيروا سيروا بلاتي، حتى واحد ما جانا. 4 سوايع حنا غارقين في الماء، حتى واحد ما جا، والناس كتبات عندنا دابا ما عندها حوايج، كلشي مشى. يعني الناس كتبات هنا ومشات. اه، حوايجنا كيباتوا عند حوايجنا، كلشي مشى لينا. كيف ما ترى متابعينا الكرام، يعني واحد الحالة كارثية في موسم مولاي عبد المغار. كيف ما كتشوفوا هاد الناس تفرقع عليهم. خوفيه مساكن، هاد الناس ضاعوا بزاف. حنا الاولين جي كنبغيو نشربوا عندهم كويس زلاتي، وشوف مساكن اش وقع عليهم. والله بقاو فيا بزاف ودراوش، الناس فقراء وهاي كيفاش عندهم الناس كيترزقوا الله. ديما كنجيو عندهم كل عام، والله عطي رخصي هاكا هكا. هادو بلا متبان. هاد السيد مسكين راه دروش، راه غير باش transport، باش جايب الحوايج ديالو، هاد المواد ديالو اللي كيستخدم بهم، راه ما مشاو ليه حتى الطحين، مشات ليه الحريره، الشفنج. كيف ما كتشاهدوا متابعينا الكرام، يعني هاد الناس مساكن شوف مشى لهم الدقيق، والناس كاينين شي ناس هنا مساكن كيباتوا هنا اللي هما برانيين كيكريو لهم هاد البلاصة. حيدي حيدي من البساله. لا مساكن، كاين شي وحدين كيباتوا هنا فابور مساكن. خويا المهم شنو وقع في هاد؟ والله لا حالة هاد الناس، والله لا حالة هاد الناس، وهاد الناس كرشوا صحيح، كرشوا هاد الناس. شو هاد الحالة هادي؟ وخاص يرزقهم، ولا خاص الناس مسؤولين اللي يجيو يتعاونوا مع هاد الناس. خصهم يتعاونوا مع هاد الناس، ضروري خصهم يتعاونوا معاهم. بزاف هاد الناس صافي مكرسين. كيف ما كتشوفوا متابعينا الكرام، يعني حالة كارثية، حالة كارثية. صراحة الناس شنو وقع لكم هنا؟ راه سرحنا اللي ذاك راه سينا والخوان. كيف ما كتشوفوا، كيف حيدوا بحالاتك من اللبسان، انا ما كنضحكش معاك. ها كيف ما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، يعني حاله كارثيه. شو هاد الناس فهاد اليوم شوف شو على حاله كي دايرة، شو على حاله مشاهدينا الكرام. كيف ما كتشوفوا مساكن الناس، شو الناس مساكن، شو ضاعوا في الدقيق ديالهم وفي الحريق.